هو ده معقول؟ هو انا عشان اقضي اسبوعين في الساحل مع عيلتي لازم ادفع الارقام دي كلها؟ دي فلوس بترمي في الارض. طب ايه رأيك انك ممكن بالفلوس دي تمتلك شاليه فندقي وكمان تأجر بالدولار؟ ازاي ده؟ تعالى اوريك. هنا اللعبة اتغيرت والساحل ما بقاش مصيف، ده بقى كمان انفست. دي مرحلة جي سيرفيس ابارتمنت، مشروع دور في كيلو 174 راس الحج، وعشان اللونش الشركة منزلة اطول فترة سداد في الساحل كله. هتدفع مقدم 650,000 وتقسط الباقي على 10 سنين اكبر. هو يعني ايه اصلا سيرفيس ابارت؟ يعني وحدة فندقية بتستلمها مشطبة بالتكييفات تحت إدارة فندق عالمي يو اوتيل. وقت ما تحب تصيف شاليهك موجود وبإدارة فندقية، وبقية السنة البراند بيأجرها لك وبيشغلها لحسابه وبيجيب لك أعلى عائد فندقي بالدولار. ده غير إن 85% من البروجكت لاندسكيب ولاجون. طب ما ينفعش اقلل سنين الاقساط شويه وتجيبي لي خصم؟ أكيد ينفع. على فكرة أنت كده هتستفيد بالعائد أكتر. هتدفع نفس ال 650,000 وهتقسط الباقي على 5 سنين وتاخد خصم بيوصل ل 30%. الحسبه دي حلوه جدا، انا بدل ما ادفع للفنادق، الفنادق ايه اللي هتدفعها؟ بالظبط كده. وانت كمان الحق الفرصه دي عشان مش هتستنى كتير. خليني اقول لك ان اول 100 عميل هيحجزوا معانا هيستلموا شاليهاتهم متشطبه ومفروشه وبالتكييفات، ودي هديه من الشركه. سجل معانا دلوقتي عشان تلحق الأوفر.